عمركم سمعتوا بمقلوبة التمر؟ خطرت في بالي الفكرة وقلت بدي أطبقها وطلعت خطيرة. أي تمر متوفر عندكم رح أقطعه من النص وأشيل النوايا. بمقلة على الغاز رح أنزل الزبدة ورح أنزل التمر، رح أدهن كل الصحن بالزيت ورح أحط ورقة زبدة وكمان رح أدهنها بالزيت. رح أرتب التمر وجهه لتحت وراح أضيف بعد ما رتبتهم ورقة زبدة وأكبسهم مع بعض. وبمقلة على الغاز بدي أكرمل نص كوب. راح أضيف هلأ ربع كوب مي مغلية، رشة قرفة وكمان شوية زبدة. هلأ راح أصبه فوق التمر وراح أستخدم 8 أكواب من حليب إنجوي، كوب إلا ربع سكر وكوب ونص نشا. بس ضيفي الحليب راح أضيف عليه كريمة البسكوت، إذا ما عندكم ضيفوا زبدة. وهي بده يغلي راح أضيف عليه علبة من قشطة إنجوي وهي غلي معاي. راح أصب المهلبية فوق الكراميل للقاعدة بسكوت وراح أرش عليها زبدة وجوز واخلط يلي بتخلط. وهي ساخنة راح أرش عليها البسكوت مع القرفة والجوز. راح أضغط عليها ضغطة خفيفة وعلى الثلاجة لتاني يوم. وطلعنا المقلوبة من الثلاجة. صحن الخشب ما أحلاه، راح أحطه هون ونقول بسم الله 1 2 3. بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف مقلوبة التمر. والله يا جماعة شكلها خطير، هاي الوصفة تستحق وخطيرة.